بن حجيله اللي راهي داخله للاستوديو تاع مازال الحال. تحية. انا لاباس الحمد لله، الله يبارك. اقراك ونعضك والله الله يبارك. اما حد خير غور سقساي في اللي غور. ميزان سكواسا راك ميزان قابل ان شاء الله. غور سقساي غور يتاكد ذري من تساكر ريان ديتو غير غبطاش يا غبطاش يفرق كل حوار عيسى وليد فرق الحوار اللي الجزائر ولاش الحوار سي وليد مالك راه نحارة سي وليد ما غبطاش كي عم خالتي اخي عم خالتي غبطاش ما كاش شبشقه كي هذا صاحبي هنا خاف لا صحيتو غثار. مرحبا بك نحجيله. صحيت عيون تسمحي يا الزرق علاش صحيت راح كان راح الله يبارك. صورنا عقلو كان زوج هرايلي ولا راك تفكر يا لازم نتعلم. سلامين. ايونس نعم فاطمة. لا تبدلت. دقيقة كنشوف الله يبارك. تي الله يبارك. عندي في قلب بوالكاز راك 100 وين ان شاء الله نتهني واحد الله طيب. انا غامي حاشا واقف زمر حاشا واقف زعفر. انا غامي ان شاء الله وثاني كانت جوج كنات تخرضي الزعاف اكو تسكسر وتاكيني. عبد اللطيف تدعي عليك بالشره. راكي فرحانة نحجيله اليوم؟ الحمد لله. عشان ما زغفني نعرفو فراري. فراري الحمد لله سيدي ربي غاينك خدمني مزوره. اثاني نغلس ثلاثة الحمد لله. اركزني كغرينا افتمور ثاك. اي حركة انا ما فهمت رجال غاد عقبني وكل غاد فكم ثماس ثاكي مرة انا خاطر ما عندها خير. ثماس ثاكي الحمد لله سيدي ربي الحمد لله. ربي ويدي قد شال. هذا رحمة ربي ويدي موتنا كل خدمنا كيف تمازيغ ثاكي. ونحن نحجي يعني نفهم فيك ويعطيك الصحة كي جيتي لهنا، بصح قالوا لي بلي رحتي لل spectacle تاع ايدير. روح روح غير ارجو كان دقيقة. ايه برديه. ايه اش قاعد فايبر كي نهضر على هذه التليفون ساعة فايبر كتيني. سير. ايه سناب شات. سير. ايه بفكيت سناب شات ينكم بعد. ما الراجع. ايه سوري غندير groupe ني في فيسبوك على في الدرضيسه. ايه كاين ماركي حجيره كبير la poupée. ايه la poupée في الدرغاس نخرج ولا ذهينا. ايه سناب شات اكمل غير groupe ني السوريت خير هذه سناب شات اللي كاين يغسل الغالة ولا شاريزو دينا غير سمحي غامي والله ما معليش. en tout cas راكي خير من بطاش في les réseaux sociaux مليح. بطاش يحرج بطاش علاوي زعما بطاش. معليش تعرفي غدوه يناير نحجيله وشنو العادات والتقاليد. غالا في ذي روح عريض. ايدير اوكي. فنان نغام قران حمل غيثير حمل معتوب حمل اي تمان قلات حمل غا كل شونتال غيثير حمل فك سورتو ذا شتنا نداسي قرا. في مغارين الصباطين في قشيشين سليبانين لي مينيست سكراباطين ثم تروين لا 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 فينا فيغنا لا شانسون نداسي قرا هذا هذا زيدوا لها شوية زيدوا لها. اصحاب اللطيفة يا سيغن. زعفان كي نوصل سواك الصفانية ولا غير مش نفاك. معليش حملة فاش تني ذا عندها تيقارة تينا هذا انتو راه تينا 10 سنة تيقارة تخير كاويار فرنسا بابا ينوفا إلى قام قبل الفيزا اللي غريبة يسعى فاش تني ذا الصندوق ذا الحبس لامبورطاسيون. فرها فينا فرها مرقش. معليش انا خليني نبروفيتي نحجيله كي راكي هنا باش تحكي لي العادات والتقاليد تاع يناير. هلا يناير تقسيها ما حنطارت كنت يشفد شاشنا انت شاشنا كني لا كيف غير كنت شاشنا كنتيني ياك كني بوين سيزيام بطاش يشفى دي ماسينيسا ما تزغر في الوقت اللي الامير عبد القادر يقولوا لك شتينا كيف يونس كواسي فلول. العادة كوني زيك تخمض سبعة سوفه هكا هذا واحد هاد تخمضي فيها وانا جيرفان. فيريرو روشيا إلها سيزيك نخدم فيريرو روشيا كنا بوينات تخمض هكا كنا تشايا صيط تقدر عادة نغنزل. هذا ما كان. هيا سد سفري انا ما كاكل تبغض فيطا تقصد عين تو تقصد عين ندير في خاميه. مليح معليش هذوما العادات. كل يوم شو العادة فيك ساعة. مليح يعطيك الصحة نحجي. لا زوجة مازال زويد هاك في قابويا الله يبارك لك. ساعة سناب شات تكاين كي تزيغ سناب شات كان ماركي سناب شات. اكتبي يونس صابر شريف. صابر شويط صابر شريف الله يبارك فيه. شنو تاوي غير سناب شات يقول حوايج غالا كندير الزعفران تصيفني. هيا شنو القط مني. معليش نحجي لا نزيد نبروفيتي من الحضور تاعك باش تقولي للاجيال الصاعدة كلمة على الامازيغية. لا شهر سنين غسنين عموثني يرقزنا في تمسلاي ثاقيني في درساقين شرع في نسالي هادي في كاربو هادي كسر بو مشومة هادي سرير بو راشاقين غاك خدمنا في تماسيخ. مليح. اشو كاين انا نفهمك وتقريبا الجزائريين الكل يفهموا القبائل، بصح كاين واحد الاقلية ربما الناس ما تفهمش الكلام اللي كي تقولي. تقدري تقولي لنا حاجة استعرفت؟ تعرف نهضر العربية، نهضر الفرنسي، نهضر الانجليز، نهضر في سناب شات، نهضر كلشي انايا. لا الا هاد الامازيغية اللغة تاعنا والثقافة تاعنا راه ان شاء الله يا ربي البلاد تاعنا تطور يا الحمد لله. ان شاء الله ان شاء الله دعوه مقبولة ان شاء الله. باش نختمها. يا الخير فوقني ما طوانا فوقني ما طوانا. يا سلام يا تجرى الحلوم اسقام دافري وانا اسقام دافري وانا. زغرتو زغرتو زغرتو. فوالا يا وسادو بحري لهنا يا زوز نور وانا يا الخيرين. يعطيك الصحة. يعطيك الصحة نحجي. سليمة في يما الذبح خوالك خوالتك نانك أتوخمنا تسلم فلاس بقى يا خير 14 ما فرق ندير حواري سولي اخبار كي نمرو غير في التليف 05. ابقاو على خير. كان هذا كمال عبدات نحجي لا. فشكرا على حضوركم وان شاء الله انتم اللي راكم تتبعوا معنا تشاركوا معنا دائما في الهاشتاغ هذه راكم تشوفوا فيه الفوق مازال الحال ولا MEH jingle ونرجعوا.